يا شمس يا منورة غيبي وكفاية ضيق يا حبيبي. يا شمس يا منورة غيبي كفاية ضوك يا حبيبي، يا ريت انت اللي تغيبي وما بقى تفتحي صوتك ولا تغني ولا تسمعينا صوتك. حاسس صوتها هو وعم بفوت على اذني مثل كأن حدا عم بفوت هيدي الابره هيدا الدبوس باذني. ولا لاقي زيك يا حبيبي. الكاتبة أي أغنية بتحبوا تسمعوها بصوتي؟ يا عمي حدا يقلها إنه صوتها هو وسيلة من وسائل التعذيب. منحب نسمع بصوتك أغنية الصمت والسكوت والهدوء. اسمعوا اسمعوا قد ايه حلوة أغنية الصمت والسكوت والهدوء بصوتها، اسمعوا. الله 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 شو حلوة لما بتسكتي يا عمي. طلعت صوت الذبابة وز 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 وز، هي وعم توز حدين ديني كل الليل، هو راحة نفسية قدام صوتها لهيدي هي وعم تغني. مكتوبي هو ونصيبي حبيب. حبيبي قال شو عم بتغني لحبيبة. أنا أكيد مليون بالمية إنه إذا حبيبة بشوف الفيديو وبيسمع صوتها، أنا أكيد مليون بالمية إنه بضب شنطة الهجرة وبيروح بيهاجر من الكرة الأرضية وبيطلع بيعيش بالمريخ أو بالفضاء، بيطلع بيعيش مع الكائنات الفضائية. معه حق معه حق. تخيلوا يتجوزها ويفيق عليها الصبح هي وعم تغني له حبيبي صباح الخير صباح الورد والخير.